بيان دابا غندوزو للبارتي 2 اللي غنشوفو فيها لي زوبيراسيون لوجيك. لي زوبيراسيون لوجيك يعني الشيء اللي كنا كنستعملو في المات غنستعملو شي حوايج بحالها ولكن بطريقه اخرى في الالغوريثم. تري بيان. دونك اجي نشوفو بالنسبه للمات فاش كنقول لك ا ايكال بي كتبقى نفسها في الالغوريثم ا ايكال بي. فاش كنقول لك في المات ا ديفيرون بي في الالغوريثم كندير لك ا بي وكنكتب هذا الرمز بحال هكا بحال اللي قلتي هذا الشكل بحال اللي قلتي بيناتهم فراغ يعني وحده ما كتشوف في الاخرى. تري بيان. دونك فاش كنقول لك ا انفيريور ا بي ستريكتومون انفيريور ا بي دونك تبقى نفسها ا ستريكتومون انفيريور ا بي. ا سوبيريور ستريكتومون سوبيريور ا بي كتبقى نفسها ا سوبيريور ستريكتومون ا بي. مي فاش كنقول لك ا انفيريور ايكال ا بي كتكتب بهذا الشكل ا انفيريور وكتكتب قدامها تساوي ايكالا ثم بي. تري بيان. دونك كتقسمهم ما كتعرفش هي بحال هادي اصلا في الكلافي ما غتلقاش بحال هادي. بيان ا سوبيريور ايكالا بي نفسها ا سوبيريور وكتكتب قدامها ايكالا بي. ا كونغري بي موديلو سي يعني باقي القسمه ا على سي هو بي كتكتب على هذا الشكل ا بورسونتاج سميتو النسبه المئويه سور بي او ا موديلو بي او ا مود بي. تري بيان. ويت كنقول لك ا بليس بي كتبقى نفسها ا بليس بي ا موان بي ا موان بي كتبقى نفسها مي ا سور بي كتكتب على هذا الشكل ا ديفيز بي. تري بيان. اولا نكتبو او ا ديف بي نفس الكتابه متفقين. بالنسبه فاش كنقول لك ا فوا بي كتكتب على هذا الشكل ا كدير واحد النجمه ولكن النجمه تكون فايتو فوق شويه بي. باش كنقول لك ا على بويسونس ان راه هي ا وكديروا هذا الشابو بحال هكا ان. تري بيان. دونك حد الان امور واضحه هادو خصكم تعقلوا عليهم راهم ساهلين. تري بيان. دونك دابا غندوزو للدوزيام بارتي l'instruction du dialogue l'instruction du dialogue en machine يعني الحوارات بين الانسان والاله. تري بيان. دونك هاد البارتي فيها جوج ديال الاشياء غنشوف فيها لا فيشارج دي زانفورماسيون لا فيشارج دي زانفورماسيون. دونك هاد لا فيشارج دي زانفورماسيون الاله كدوي مع الانسان مي لانستركسيون ليغ الانسان كيدوي مع الاله. تري بيان. هذا هو الحوار ما بين الانسان والاله. دونك بالنسبه لافيشارج دي زانفورماسيون كتكتب اكريغ ما بين واحد جوج ديال الاقواس وكدير واحد جوج ديال لي كيمي هنايا جوج هنا كتكتب الميساج اللي بغيتي. دونك فاش كتكتب هنا بحال هكا وكتكتب هذا الميساج اللي بغيتي راه كيطلع في ليكرو. دونك هذاك الانسان اللي بارك قدام ليكرو راه كيقرا هذاك الميساج. دونك بحال هكا ولكن اكريغ هاد الاقواس بحال هكا راه ما كيتكتبوش كتكتب غير الميساج في ليكرو. تري بيان. اولا كتكتب اكريغ فالور ما غديرش ما بين جوج ديال المعطوفات شي جوج ديال لي كيمي هنايا ما ديرهمش. دونك كتكتب غير ما بين جوج اقواس فالور. دونك نعطيو اكزامبل باش تفهموا اكثر. مثلا اكريغ هنا نتساهمش قال لك دوني لا فالور دو ا كتكتب لي في ليكرو عطيني دوني دوني لا فالور دو ا كتب عطيني الرقم ا. تري بيان. اولا اكريغ اكس باش كدير اكريغ اكس هادي كتطلع لي دونك كتطلع لي اكس بوحدها حيت اكس علاش ما درناش ما بين جوج ديال المعطوفاتين غنفهموا علاش. مثلا كتكتب لي بحال دابا هذا هو الحل. دونك الحل هذاك البروغرام هو اللي جبدو. دونك فاش جبدو عطاو واحد القيمه دونك هذيك القيمه غادي تكتب بلاصه اكس. اما الا كتبتي اكس ما بين جوج ديال هادو بحال هكا غتكتب لي اكس ما غيستافد منها والو. دونك انت خصك تكتب لي اكس بلا هادوك جوج ديال لو كيم. عاوتاني مثلا بالنسبه هنا بحال دابا هو سوليسيون او الحل ديال هذيك المعادله مثلا ا اكس بلس بي ياك اكريغ تكتب لي لو ريزولطا تروفي اي بغيتي زعما دير مع البزيان يعني توضح لي يعني النتيجه اللي حصلنا عليها هي دير جوج ديال النقيطات تسد هادوك سميتو الميساج ديالك. هنا فاش كدير هادي وهادي راه كتسد الميساج كدير واحد الفيرغول اكس
دونك هاد ملي كتبتي الاكس وسط هادو راه غادي يطلع لي غير الاكس، ما غيطلعش لي النتيجه. دونك هذا هو مثلا بحال هكا دابا ا اكس بليس بي، غتقول ليه عطيني دوني لا فالور ا، دوني عاود دير عاوتاني دوني لا فالور بي. تخي بيان، اجيو دابا نشوفو لانستركسيون ليغ. ليغ كتكتب ليغ وكتكتب هنا فالور ا بي سي دي مون فالور، يعني رقم. هذا الرقم شكون اللي كيكتبو الانسان الاله، متفقين؟ حيت اصلا الاله كطلب منه واحد الحاجه، الانسان كيكتب ليها ديك الحاجه اللي طلبات منه. دونك نعطيو اكزومبل ليغ ا، مثلا هنا قلنا لي دوني لا فالور دو ا، الاله كتسنى ليغ ا، يعني كتسنى شنو غتكتب ليها في الا. هذا الشيء اللي كاين. دونك بحال دابا مثلا هنا غتكتب اكريغ دوني لا فالور ا وتكتب تحتها ليغ ا، وتكتب عاوتاني اكريغ دوني لا فالور بي وتكتب تحتها ليغ بي. متفقين؟ ودونك في الاخر فاش تحسب هذيك العمليه ديالها غتقول لك لو ريزولطا تروفي اي اكس. بحال دابا مثلا هنا نعطيو ا مثلا 2 و بي نعطيوه مثلا 1 اولا 2 مثلا. دونك اكس ايكالا موان 0 ياك، هنا ايكالا 0 تخي بي. دونك حل لي المعادله. دونك اكس ايكالا موان 0، دونك غتقول لي لو ريزولطا تروفي اي، غدير لي واحد جوج نقيطات وتكتب لي موان 0. تخي بي. دونك سالينا من l'instruction du dialogue en machine. Donc غادي ندوزو دابا البارتي 4 اللي هي l'instruction d'affectation. d'affectation عباره بحال اللي قلتي تساوي. تخيل دونك نوطاسيون كنديروا ليكسبريسيون هذيك العمليه اللي بغينا حنا، وكنديروا واحد السهم في ليش بحال هكا، وكنديروا نون فاريابل يعني الرقم اللي بغيتي. مثلا اكزومبل ا بليس 3 ايكالا بي، بحال دابا في المات في الرياضيات كتكتب ا بليس 3 ايكالا بي. هنا نو ما كتعرفش هي تساوي، في بلاصه تساوي غدير هذا الرقم وبحال اللي قلتي كتقلب العباره. هنا كتولي ا بليس 3 والسهم بحال هكا بي بحال هاد الشكل. مثلا بي فوا ا موان بي ايكالا 60، نفس القضيه. تخيل. دونك كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا غادي نمسح هادشي باش نديرو واحد ليكزرسيس باش نفهمو اكثر، يعني اكزرسيس سامبل ولكن غادي تفهموا هادشي اللي درنا دابا.